Express FM تزيد في القيمة. بين يدي اليوم القانون هذا وهو موجود على موقع المجلس، وهو القانون مقترح القانون عدد 20، واسمه مقترح قانون اساسي ينظم عمل المجلس الوطني التاسيسي. والمشروع او المقترح القانون هذايا اليوم قاعد يناقش في لجنة التشريع العام في برشا مقتضيات وبرشا اشياء، ولكن ما فيش الكلام بالكل اللي تقال. هذا شيء مؤسف انه الناس تحب تعمل بطولات على ظهور زملائها، وانه تحب تشوه وتدخل في الجوقه هذه نتاع تشويه المجلس الوطني التاسيسي اللي هو قاعد يقوم بعمل صعيب، عنده اخطاء وعنده اخفاقات بالتاكيد، ولكن ما توصلش الى حد التشويه المجاني واللي يخرج من احد الزملاء اليوم في المجلس. ولذلك نحب نقول اليوم بانه الكلام هذا لا اساس له من الصحة، ما فماش حتى فصل يقول بانه مش نعطيه للنواب 8 ملايين او 9 ملايين او 5 ملايين او مليون او 20 مليون، فماش الكلام هذا بكل. فما فقط الفصل من جملة الفصول اللي هو يقول تضبط بقرار رئيس المجلس الوطني التاسيسي المنح والتعويضات لفائدة الاعضاء.